لهلا ماني مصدقة إنه أمك نايمة جوا. أنت منيح؟ ما بعرف. لحتى وصلت لهالمرحلة مرت القصص بسرعة. كأنه كل هالقصص عم تركض وأنا عم بركض وراها لحتى ألحقها. وهلأ خايف من هذا الهدوء، ماني عرفان شو حاسس بالضبط، وهذا اللي عم يقلقني، الفرح والحزن والغضب كلها اختلطت ببعضها. لو أعرف أي إحساس هو اللي حاسس فيه أنا كنت حسيت بالراحة، بس ما بعرف ما بعرف. أوف تخربطت، كلياتني مخربط. لأنك تعبان كتير والله تعبان. سامع؟ انت يلي قتلته لابني. سامع؟ انت قتلت خليل.